على اليوم. والشيء اللي احلى من هيك، اجى لنا هديه من Mississauga كندا، ال jewelry store. صراحة ما بعرف كيف بدي الفظه، تيما لوس بركة رح احطه، المهم حطه بال caption تحت. حبوا يعطوني هديه ك thank you لل content اللي عم بعملها. صراحة كثير محمس نفتحها، so يلا خلينا نبلش نفتحها مع بعض يا جماعة. أنا اول طلعه طلع طلع man، هيدي فخامه، شي فخامه. اوه، خلينا نشوف شو. اوه man، dude، هذا الشيء الوحيد اللي بذكرني بلبنان عن جد بكل الاغراض اللي عندي اياهم. صار لي 5 سنين ماني رايح على لبنان. اوف man، wow، ان شاء الله تزبط بضربه وحده، لان اذا ما زبطت بضربه وحده اكلناها. اوه، بشرفكم شوفوا man، شوفوا، بدها موسيقى هلا لبناني سريعه. وتنحب بيكفي انك لبناني. شباب وصبايا، لازم اذا انتم هونيك ال website عندهم وكل شيء، so support them مثل ما هن عملوا لي support انا.